سيلينا ميدلفورد، المرأة التي خرجت من جزيرة جيفري إبستن بعدما عاشت تفاصيلها يوماً بيوم، ساعة بساعة، ولم تكن مجرد اسم في قائمة، بل شاهدة على ما كان يحدث خلف الأبواب المغلقة. لأول مرة تكسر صمت سنوات وتروي ما كانت تعيشه الفتيات فعلياً هناك، لا كما كتب في التقارير ولا كما ظهر في العناوين، بل كما حدث في الغرف، في الممرات، وفي الليالي التي لم يكن يسمع فيها سوى صوت البحر وصوت الجرس. هل تتخيلون معنا أن يتم استدعائي في اليوم الواحد 8 مرات؟ وليس لأشخاص مختلفين دائماً، بل أحياناً للشخص نفسه. نعم، الوجه ذاته الذي كان يرى في انكساري وقوداً لغطرسته. كنت أنام وأستيقظ على صوت ذلك الجرس اللعين. الجرس لم يكن مجرد صوت معدني حاد، بل كان إعلاناً بأن يوماً جديداً قد بدأ، ويعني أن كياناً آخر ينتظرني خلف باب سيغلق مرة واحدة، ولا يفتح إلا بعد أن ينتهي كل شيء. في تلك الجزيرة كانت هناك قوانين صارمة لا تكتب على الجدران، لكنها محفورة في عقولنا: ممنوع البكاء وممنوع الرفض. البكاء كان يعتبر إزعاجاً للضيف، والرفض لم يكن خياراً مطروحاً أصلاً في قاموسهم. قد تسألون أنفسكم كيف كنا نتحمل، وكيف كانت أجسادنا تطيق ذلك العبء؟ الحقيقة أننا لم نكن بكامل وعينا أبداً. قبل كل جلسة كانوا يهيئوننا بأشياء تجعلنا في عالم آخر، نشعر بأننا نتحرك كأن دماً يسحب بخيط غير مرئي، نبتسم رغم الألم ونستجيب رغم الرعب، وكأن أجسادنا لم تعد ملكاً لنا. يعتقد كثيرون أننا نقلنا إلى الجزيرة بالسلاسل، لكن الحقيقة كانت أكثر خبثاً بكثير. قصتي بدأت بإعلان عن منحة تدريبية في مركز تدريك وتجميل عالمي يخدم النخبة. قيل لي أنني سأتعلم فنون الاسترخاء على يد خبراء. كانت أحلامي بسيطة، فصدقت. وعندما هبطت الطائرة على الجزيرة، وجدت ما يشبه أكاديمية خاصة: غرف تدريب، مدربون، جداول يومية، كل شيء مرتب بدقة يوحي بأنني في مؤسسة محترمة. لكن أول درس كشف الحقيقة: لم يعلمون العلاج، لم يعلمون تخفيف الألم. كان التدريب كله على نوع واحد فقط من الجلسات: كيف تتحرك اليد ببطء محسوب، كيف تبقى الابتسامة ثابتة مهما كان الطلب غريباً. كانوا يراقبون خطواتنا، أنفاسنا، طريقة دخولنا وخروجنا من الغرفة. وكان هناك اختبار يومي عنوانه: كيف تجعلين الضيف يشعر أن الوقت اختفى. لم نفهم المعنى في البداية، لكننا فهمناه لاحقاً. القوانين كانت تتغير لحظة إغلاق الباب. الضيف لم يكن يدخل كزبون عادي، كان يدخل وكأنه يعرف أنه يملك المكان والوقت، ونحن أيضاً. في أول يوم لي داخل إحدى الغرف، دخل رجل، جلس بصمت، وضع هاتفه على الطاولة بطريقة فهمت منها أن علي ألا أرفع رأسي. طلب تدليك كتفيه، ثم يديه، ثم بدأ يغير الطلبات بطريقة لا علاقة لها بأي منهج تعلمناه. كان الجو يتبدل في الغرفة، الضوء يخفت، وصوت قلبي يعلو. كنت أعرف قاعدة واحدة فقط: إذا ارتبكت انتهيت. رغم كل ذلك يجب أن أقول إن بعض الضيوف كانوا يأتون لجلسات عادية، لكنهم لم يكونوا عاديين. كنت أرى وجوهاً أعرفها من شاشات التلفاز، من المؤتمرات والقمم الدولية. يدخلون ويتحدثون في أمور تخص دولاً وشركات وتحالفات، وكأننا قطاع أثاث لا نسمع ولا نفهم. كانوا يناقشون صفقات بمليارات، وتغييرات سياسية، وحملات انتخابية. والغرفة التي يفترض أنها جلسة استرخاء كانت أشبه بغرفة اجتماعات مموهة. هناك فهمت أن الجزيرة لم تكن مجرد مكان للمتعة، بل منصة لإدارة النفوذ، مكاناً آمناً لكلام لا يجب أن يسمعه أحد سوى فتيات يعتقدون أن عقولهن غير موجودة.
ثم جاء اليوم الذي التقيت فيه جيفري إبستين وجها لوجه. طلبوا منا حضور أمسية في الفيلا الرئيسية. زودنا بملابس موحدة لا تشبهنا. دخلت القاعة ورأيته يقف في المنتصف محاطا بالضيوف، وبجانبه جلين ماكسويل. كانت عيناه تراقب الجميع بدقة، وعندما وقعت عيناه علي ناداني باسمي مباشرة. في تلك اللحظة فهمت أن معلوماتنا وصورنا كانت بين يديه منذ لحظة قبولنا. في اليوم التالي طلب مني التوجه إلى جناحه الخاص. الممرات هناك كانت أهدأ، الجدران أغمق، الغرفة مختلفة، مكتب ضخم، نوافذ مغلقة بإحكام، وأجهزة لم أفهم وظيفتها. قبل أن تبدأ الجلسة أخذ يذكر تفاصيل من ملف الشخصي بدقة. كان يريد أن يؤكد أنه يعرف كل شيء. وعندما انتهت وضع أمامي مبلغا كبيرا من المال وقال إن ما أراه هنا يجب أن يدفن في عقلي. بعدها تغير وضعي في الجزيرة. لم أعد في مركز التدليك، أصبح لقبي مختلفاً. أجلس بجانب الضيوف في الأمسيات الخاصة. كان ينظر إلى ذلك كترقية، لكنني كنت أفهم أنه قيد جديد. إبستين بدأ يقترب مني أكثر. لم يكن لي خيار، لكن الرعب الحقيقي لم يكن هو وحده، بل جيلين. كانت تغار وتراقب وتدخل الغرفة فجأة، وكان هو يتعامل مع الأمر وكأنه جزء من نظامه. كان يجد لذة في إشراكي مع ضيوفه، ينظر ببرود وكأنني تحفة يعرضها أمامهم. عندما وصلت إلى مرحلة لم أعد أطيق فيها لمسة من أحد، عرفت أن البقاء يعني الموت البطيء، لكن الهروب كان مستحيلاً. الكاميرات في كل مكان، الحراس يراقبون، والسفن لا تقترب إلا بإذن. فبدأت ألعب لعبتهم. كان هناك رجل أعمال ثري من لوس أنجلوس يأتي باستمرار. بدأ أقل حدة من غيره. تقربت منه لا حباً بل بحثاً عن منفذ. تحدثت عن لوس أنجلوس كما لو أنني أحلم برؤيتها. وبعد أسابيع طلب هو أن أرافقه بطائرته الخاصة لبضعة أيام. إبستين وافق بثقة من يظن أنني سأعود. وعندما هبطت الطائرة في لوس أنجلوس واستغللت لحظة انشغاله، ركضت بكل ما أوتيت من قوة. لم أكن أملك مالاً كافياً ولا هوية حقيقية، لكنني كنت أملك إرادة واحدة: أن أكون حرة ولو ليوم. نمت في محطة حافلات، ثم عدت إلى أهلي. لم أستطع أن أحكي لهم شيئاً. عشت سنوات أغير عملي وهاتفي وطريقتي في المشي. أخاف من الظلام ومن البحر ومن الوجوه الواثقة، إلى أن جاء اليوم الذي أعلنوا فيه اعتقاله. عندما رأيت صورته مكبلاً شعرت أن شيئاً داخلي تحرك. لم أبكي، لكنني شعرت أن العدالة بدأت تفتح عينيها. وعندما سمعت خبر وفاته لم أشعر أن القصة انتهت، بل أدركت أن ما نعرفه ليس سوى جزء صغير، لأنه لم يكن يعمل وحده، كان بوابة فقط، وسقوطه كشف الممر للغرفة. أنا أتحدث اليوم لأنني لا أريد أن تدفن قصتي كما دفنت قصص كثيرات، لأن ما حدث هناك لم يكن حادثة معزولة، بل نظاماً كاملاً عاش في الظل. وإذا بقيت صامتة ستتحول الحقيقة إلى رواية مشوهة، وأنا لن أسمح بذلك. لم أكن أريد له موتاً سريعاً، كنت أريد أن يقف أمام محكمة ويسمع أسماء ضحاياه، لأن القضية لم تمت بل بدأت. وهناك من ما زال خارج القضبان يعرف تماماً ما كان يفعل، وهؤلاء لا يجب أن يختفوا خلف موته. الحقيقة أكبر من شخص واحد، وأنا لن أصمت بعد اليوم.